السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الروتين ديالي كنفيق في الصباح البنات، كيكون واحد الجو رائع، واحد النسيم زوين ديال قبل صلاة الفجر والقمر. المهم كنوض كنصلي الصلاة ديالي، كيكون واحد الجو رائع في هذاك الصباح، الهدوء سبحان الله العظيم والسكينة، وما كيتحرك حتى شي واحد. المهم ملي كنسالي الصلاة كنمشي نطيب ديك الحسوه ديال الشعير ديال الزرع، مفيدة للصحة مزيانه البنات الدراري. المهم كطيبوها حتى كتحمر، حتى كيولي اللون ديالها احمر. ايوا كنقدموها مع شوية ديال التمر ولا شوية ديال البلح، راه كاين دابا البلح زوين. ايوا هاد الروتينات ما كاين ما احسن منهم في هاد الصباح بكري. وكنعجن الخبيزات ديالي، ودرت واحد الكيكه السر ديالها فاش كتجي زوينة هو هاد الحامض كتحكو في الاخير. المهم المقادير غنكتبهم لكم تشوفوهم، كتجي زوينة وخفيفة. الحامض ديما في الاخير صافي. وما تكثروش لا الدقيق بزاف، وما تكثروش السكر بزاف، وما تكثروش الزيت بزاف باش تجيكم خفيفة وزوينه. المهم ها هما المقادير، نتمنى تعجبكم. المهم كل مرة غندير لكم شنو كندير كل نهار. المهم غنبقى نوجد الفيديوهات ان شاء الله كل نهار. والله غير العكز وصافي، ما راه كنديرش بزاف د الحوايج، غير ما كيبقاش الوقت باش تصور. ولكن كل نهار الانسان يدير واحد الشهيوه. ها نتوما كي كتشوفوا البنات كتكال في نهارها زوينة خفيفة بزاف واعرة. ايوا صافي. ومن بعد كيجي وقت الغداء كندير واحد الطويجين ديالي بداك السر ديالو، هو داك الحيمات يكونوا مقليين في هذيك البصله مزيان. ايوا المهم كلها كيفاش كيدير الطاجين، الخضرة اللي بغيتي، البصله بغيتي، مطيشه بغيتي، السلاوي بغيتي، اللفت بغيتي، غير بوحدو مع البصله والزبيب باش كيجي زوين البنات. كنقطعوا فيه داك السلاوي، كديروا السلاوي تقطعوه رقيق، ديروه يتقلى معاه كيجي واعر واعر، ومع مطيشه ضروري مطيشه، واحد شوية ديال المطيشه. المهم كتخلوه حتى كيتعلك مزيان صافي. كنبداو نستفوا الخضرة البنات وخيزو كنحكو كنديرو من الفوق، كيجي واحد الطويجين يا سلام البنات. نتمنى يعجبكم. ومن بعد درت فيه داك القيم، هو هذا كيجي زوين وبنين. ايوا هو هذا الطاجين مع دوك المطيشات والحروره والزيتون. وها نتوما دايرين واحد الغداء ناضي وزوين. يلا البنات ما تنساوش j'aime، وما تنساوش abonner، وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ان شاء الله. واخا تعطلت عليكم، والقادم كيكون زوين ان شاء الله وباذن الله. كل شهيوه درتها ان شاء الله نقدمها لكم. يلا تهلاو في راسكم، مع السلامة ان شاء الله.